انا عارف ان انت متضايقه مني، بس انا عملت كده عشان بحبك، يعني كان غرضي نبيل. نبيل الحلفاوي يالا. ولا حركه، عشر مكانه. تفكرنا هبصكوا عليها تاني؟ كلكم هتدفعوا الثمن. هو انت ايه يا عم، ما بتخلصش؟ ايه ده يا عم وحيد؟ مش انا، ما حدش يقول لي ده. انت مش حاسس بده؟ انا حاسس بيه حرام، مش قادر انساها. نفسي حد يمد ايده جوايا ويطلعها من دماغي. اللي انت فيه ده ما حدش يستاهله. ايه؟ وانت من اهله. يا عيني يا ابني، روح بقى بيع كاكا وهات تين شوكي. بحبك. عارفه. بقولك بحبك. طب وانا اعمل لك ايه؟ يعني عايز اسمع منك، المفروض لما حد يقولك بحبك يبقى في رد. ماشي. هتستحملني؟ انا اشيلك في عينيا. ما هي في عينيك فعلا. بحبك يا كاتانيلا. مبروك يا كاتانيلا. مبروك.